احنا متواجدين وياكم باكثر طابق بهوسه، لان الاطفال اللي موجودين هنا دائما يسوون هاي الاجواء الهوسه وهيجي، فما يخلونا نصور، احنا متعبين من هالموضوع، بس يلا ما يخالف. بعدنا مستمرين وياكم بالطابق الثالث حتى نراويكم الموديلات الحلوة اللي موجودة عندنا لاطفالكم الحلوين. احنا كلش نفرح من تجون انتم اطفالكم وتختارون القطعة اللي تعجب اطفالكم وتعجبكم. يلا تعالوا وياي خل اراويكم هذا الموديل. شوفوا جماله ايش قد اليف، يكون بهالشكل اربع قطع، يجي هذا هم ايش قد حلو انيق. توفر بهذا اللون، كلش حلو هذا اللون، وتوفر بهذا الموديل الثاني بعد جماله، يكون بهالشكل جنس كلش حلو، ومتوفره به القياسات هم. بعض هاي الجاكيتات الحلوة اللي كلش راح تناسب اطفالكم وتدفيهم بهذا الجو بسعر 9.5 فقط. شوفوا انا ايش قلت لكم على اصوات، يعني عادي شوفوا على اصوات اطفال. متوفر بهذا اللون وهذا اللون الثاني، واكيد هذا اول لون اللي راويت لكم اياه. شوفوا جمال هالبلوزه حمراء اللي تكون بهالشكل، بعد جمالها كلش ثخينه وحلوه. شوف الداخل مالتها يكون بفر وناعم، كلش حلو، توفر به القياسات اللي انتم تردوها. وهذا هنا موديل ثاني يكون بكلاو بنفس الخامة الحلوة، وايضا بتوفر قياسات. شوفوا هنا بقية الموديلات وصلت لنا مختلفة وحلوه. شوفوا جمال هاي البلوزات واشياءات كلش حلوة لطيفة، باعوا الجمال. wow شقد شغلات حلوة لطيفة للاطفال، توفر بالوان مختلفة، كلش حلوات هاي الاشياء. شوفوا هذا كلش خامته ثخينه وحلوه، حيستفادون بها اطفالكم. بعد شنو حابينها؟ اكيد دائما نحب نذكركم متوفر عندنا قسم خاص موجودة به الجنسات البناتيه والولاديه، اكيد ما راح تجون يمنا وتشوفون كل الاقسام اللي موجودة تخص اطفالكم، راح تلقوهم متوفرة عندنا باسعار جدا مناسبة. عنواننا صاير شارع فلسطين، قريبين على مرتبات ناديه. يلا تعالوا زورونا، ايش منتظرين؟